durant cette période de confinement. Nous voulons vous remercier d'avoir accepté notre invitation. Merci à vous. Merci. Et pour toute personne qui veut poser des questions, écrivez-moi et je vais vous accorder la parole quand Madame Bihab finira sa présentation. Je vous laisse avec elle et ses conseils pour nous aider à conserver une bonne santé. Merci. Merci Dola. Alors, je me présente d'abord. Rihab Jlassi, nutritionniste diététicienne. Et je suis étudiante en master de recherche en nutrition humaine dans l'école de santé à Tunis. Alors, احنا عنا deux thèmes. باش نحكيو عليهم. Le premier thème, c'est comment équilibrer notre alimentation durant ce confinement-là. Et بعد, on va parler de notre système immunitaire et comment on peut le renforcer avec notre alimentation. Alors, tout d'abord, سائلا نحب نقول يعطيه الصحة اللي عمل الكونفينمون وميرسي بوكو كونفينمون على خاطر هو سهل علينا الحكاية وسهل علينا برشا حاجات. كي نجيو نشوفوا نلقاو أكل لي فاست فود لي كرواسون الباتي لي سوفلي لي بيتزا لي ساندويتش هذاك الكل تنحاو وحدهم اوتوماتيكمون. كي نجي انا نطلب منكم نقول لكم باش تنقصوهم باش تقولوا لي اي اما با سور كوميم. دونك هذاك علاش لو كونفينمون هذايا سهل علينا المهمه وباش نلقاو اللي يا دي كالوري ليكسي دي كالوري هذاك تنحى وحده وحده على خاطر كي نجي نشوفوا راهو لي فاست فود هذوما باش نلقاوهم ils sont hyper caloriques et aussi نلقاو فيهم des mauvais lipides et aussi نلقاهم bourrés du sel يعني ياسر مالحين. alors donc هذاك علاش العباد ils ont opté de, de, de choisir un rythme alimentaire équilibré automatiquement. يعني مثل الكل ولا تاكل في ديارها معناتها فوالا اوتوماتيكمون. دونك توا نحب نحكي على الماكله في الدار. دونك انا كيما قاعده نشوف فما شويه بلبيز نلقاوها على السوشيال ميديا كيما لي يويو لي فيكاسي حاجات كيما هكا مي كوميم قعدتنا في الدار لازمنا نستغلوها كونفينابلمون. دونك كيفاش نجم انا ناكل هيلثي اي اكليبري؟ ساعه يا جماعه نحب نقول لكم حاجه راهي الماكله الصحيه عمرها ولا كانت حاجه صعيبه وزاده حاجه غلطه حاجه غاليه سامحوني. دونك كيفاش مثلا نبداو بفطور الصباح. الوغ ساعه قبل كل شيء فطور الصباح راهو وجبه مهمه ياسر على خاطر فما دي études scientifiques يلقاو اللي العباد qui sautent leur petit déjeuner ils sont plus exposés à l'obésité donc باش يلقاو عرضه اكثر للسمنه. هذاك علاش يا جماعه اللي تحب تنقص شويه في البوا راهو يلزمكم تفطروا فطور الصباح نتاعكم وما تفلتوهوش. وكي نقولوا تفطروا فطور الصباح مش معناتها قهوه وهكا حاجه خفيفه وكهو لا يلزم انتي ديجوني يكون équilibré. شو معناتها équilibré؟ يعني نلقاو فيه اول حاجه الكربوهيدرات دونك لي كربوهيدرات كومبلكس دونك الكربوهيدرات المركبه يعني سكريات بطيئه الامتصاص اللي باش نلقاوهم في الخبز في البسيسه في الذرع في الشوفان. ما هوني انا نحب نركز على الكاليتي هذاك علاش ديما ننصح بالبسيسه وبالذرع. والا حتى اذا كان احنا مثلا باش نعملوا كريب نجمو نزيدوا اكل لي بيتيت غران كيما السيزام كيما لي غران دو لان يعني جلجلان وزريعه الكتان. علاش؟ باش نحسنوا من الكاليتي على خاطر البسيسه ساعه الي ريش ان فيبر الي ريش ان ميرو كيما المغنيسيوم اي اوسي نلقاو فيها لي فيتامين دو جروب بي وهذوما سي اون فامي هي دو فيتامين بي. ils sont essentiels لبرشا حاجات في بدننا يعني من الميتابوليزم للسيستم نيرفو للسيستم ديجيستيف للسيستم كاردياك يعني يدخلوا في برشا حاجات في بدننا وزاده ينجموا يدخلوا حتى في السيستم immunitaire. دونك عندنا هكايا دونك لا بروميير سورس سو سون لي glucides دونك كيما قلنا. الحاجه الثانيه باش يكون une source de protéines et généralement les protéines هذوما ils sont aussi une source de calcium يعني par exemple في الحليب شويه جبن ولا كعبه ياغورت ناتوريل. وهوني يا جماعه انا نقول لو ياغور ناتوريل ننصح بيه علاش؟ على خاطر تو سامبلومون كان نجيو نشوفوا ليتيكتاج ناخذوا كعبه ياغورت ناتوريل وناخذوا كعبه ياغورت اروماتيزي فريز بنان باش نلقاو ياغورت ناتوريل فيه اكثر كونتيتي نتاع الكالسيوم كو
الياغورت الاخر وبيان سور الاخر قوتي اكثر كونتيتي نتاع سكر. يعني انا هوني ديما نوصي الياغورت الحلال على خاطر تو سامبلومون باش نلقى فيه ان ابور اكثر نتاع كالسيوم. فوالا نجمو زيدا ناخذو راهو كمعظم كوم سورس دو بروتين. نمشيو توا للحاجه الثالثه اللي هما الدهنيات لي ليبيد. Bien sûr, on va choisir des bons lipides, par exemple l'huile d'olive. Alors, l'huile d'olive, elle est considérée même comme un médicament par l'Association internationale des maladies cardiovasculaires. Donc, قالوا لي راهو زيت زيتونة توا on dirait c'est un médicament pour les maladies cardiovasculaires يعني أمراض القلب والشرايين. هذاك علاش راهو باهي برشا كان ناخذوا شوية زيت زيتونة في الصباح. زادا كوم سورس دو ليبيد راهو الأصفر نتاع العظم هو بيدو. زادا راهو نجمو نعتبروه كوم سورس دو ليبيد. حاجة أخرى فما لي الفاكهة هذيك لي زولياجينو ولا يعني كاكاوية ولا لوز أي حاجة تكون عندنا. أي حاجة كاكاوية لوز وفريوة أي حاجة. زادا حاجة أخرى مهمة لي بيتيت غران نعاود نحكي عليهم مرة أخرى اللي هما زريعة الكتان والجلجلان. دونك غران دو لان اي سيزام. Alors, هذوما ils sont hyper nutritifs, donc فيهم des nutriments ou زادا bien sûr source de l'oméga 3 et de l'oméga 9. Donc هما c'est une bonne source des bons lipides. مع هذه الكل ما ننساوش un fruit. Alors un fruit هوني ماذا بينا لو كان ما نعملوش جو يعني ناخذوا un fruit entier par exemple une orange ولا un peu de fraise ولا أي حاجة على خاطر tout simplement باش نستنفعوا أكثر من الفيبر اللي في كعبة الغلة. وبيان سور الغلة هي زادة راهي تمثل دونك دي سكر رابيد كمان رانا نستحقوا شوية سكر الصباح. ولكن ماذا بينا كالعادة ديما نعرفوا شنو نختاروا. يعني ماهوش باش يكون سكر بار اكزومبل اللي يعني السكر الابيض هذاك ماذا بينا لو كان يكون عسل. لو كان بار اكزومبل يكون فوالا السكر اللي في الغله خاطر باش يكون انفع. وفوالا زاد الغله علاش ناخذوها الصباح على خاطر باش نلقاو فيها لي مينيرو اي اوسي لي زونتي اوكسيدون. وبيان سور مانيش نسيتها قهوه الصباح زاد نجمو ناخذوها. دونك هذايا هكايا كان ان اكزومبل دان بوتي ديجوني سا تونيزيان اي équilibré. نمشيو توا للفطور نص نهار دونك لو ديجوني اي لو ديني. الوغ هما بريسك راهو باش يكونوا كيف كيف. مي توا هوني نتوما تتسائلوا بوتيتر على لا كونتيتي. اسكو انا قداش نجم ناكل. اسكو انا نجم ناكل كيما خويا كيما اختي كيفاش يعني. باهي قبل كل شيء لي كونتيتي سو ديفير selon le sexe selon l'activité physique. معناتها مش كيما عبد باغ اكزومبل يخدم على البيرو مش كيما عبد يقوم باكتيفيتي فيزيك باغ اكزومبل معرفش انا بناي حاجه هذيك باش يستحق بلوس ان بو بلوس دو كالوري كو العبد الاخر سيدونتير اللي يخدم على بيرو. يختلف زاده selon bien sûr les maladies les pathologies. bien sûr قاعد نسمو un régime spécifique pour un diabétique pour un hypertendu même حتى pour les maladies psychologiques. توا ولينا نحكيو على الماكله على une alimentation qui influence même ces maladies psychiques. Une petite méthode باش تسهل علينا الحكايه هذيا. الو عنا اول حاجه ناخذ الصحن نتاعنا نحاولوا عباره باش نحطوا لا لتر تي. اش معناتها اشترى الصحن ماذا بينا تكون سورس نتاع كريديتي يعني حاجات نيه اللي هي بيان سور الخضره. يعني باش تكون اشترى الصحن نتاعنا ماذا بينا يكون فيه سالاد كرو. حاجه اخرى ماذا بينا بور لاسيزونمون ما نستعملوش ماذا بينا الملح خاطر فما برشا عباد عندهم عاده يزيدوا الملح لكل شيء. ميم حتى الملاحه يحطوها في الطاوله وهكا هوني راهو اون فا ديباسي نوتر ابور جورناليي اون سيل. وراهو يا جماعه باش نقول لكم حاجه ديجا الخبز تاعنا في تونس راهو
ياسر مالح. وابارامون فما ايتود عملها لانستيتو دو نوتريسيون عماول، لقاو اللي مام كونتيتي تاع الملح اللي في الخبز تاعنا في تونس مام il dépasse notre apport journalier. فما بالك انت تزيد يعني تاخذ حاجات مالحه كيما الزيتون وغيره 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 وغيره. هذاك علاش لازم نردوا بالنا. دونك نرجع نحكي على سيزونمون تاع نوتر سالاد. ماذا بينا اون يوتيليز قارص، ان بو دو سيترون، نجمو زيد نستعملوا مثلا نعناع شايح، حاجه ديزيرب كيما هكايا جوست باش يبنوا لنا هكا السالاد هذيك ويبدلوا لها مطعمها. الوغ عاد توا عندنا الشطره نتاع الصحن. لو ان كار الربع باش يكون سورس دو كربوهيدرات، دونك لي كربوهيدرات كومبلكس، لي جلوسيد النشويات اللي باش تكون يعني مكرونه، روز، كسكسي، برغل. ولكن يا جماعه كالعاده ديما نحب نحكي على الكاليتي. صحيح توا قاعدين نسمعوا ماذا بينا ديما ناخذوا الحبوب الكامله والكل، ولكن راهو فما عندنا حاجه تونسيه نتاعنا في تونس وفيها زادة معناتها بلوزيغ فيبر، ولكن ما نقدروهاش ونمشيو في ساعة نجريو للمجازان باش نشريو اون باك كومبليت. يا جماعة راهو البرغل إلي تري ريش اون فيبر، هذيا حاجة. راهو البرغل نتاعنا في تونس إلي تري ريش اون فيبر. حاجة أخرى العولة زادة اللي نعملوها في الدار، اللي يعني أغلبية التوانسة تلقى عندهم حاجة كيما هكا في الدار، راهي إلي هذيك الناتوريل، هذيك العولة راهي ديجا هي فيها فيبر، فيها ان ابور باهي ان فيبر. حاجه اخرى زاده راهو بالنسبه للبطاطا البوم دو تير، راهي صحيح احنا نعرفوها كوم ليجوم، ولكن راهي هي زاده تمثل اون سورس دو كربوهيدرات. هذاك علاش زلنا ردوا بالنا ما نكثروش من البطاطا، يعني راهو بطاطا عباره خبز. الوغ فما حاجة أخرى أنا ياسر نحبها وديما نحكي عليها، وكي تجي تشوفوا باش تلقاوها تدخل في كل شيء، اللي هما لي ليغومينوز. الدبابش، الدبابش يعني الفول، الحمص، العدس، اللوبيا. هذوما راهم يمثلوا كيف كيف اون سورس دو كربوهيدرات، وانا نحبهم علاش؟ على خاطرهم ايبر نوتريتيف باش تلقى فيهم. دونك هاو كيفاش اذا كان احنا ناخذوا 100 غرام دو بات، 100 غرام مقرونه عاديه اللي نشريوها من عند العطار، وباش ناخذوا باغ اكزومبل 100 غرام نتاع عدس باغ اكزومبل، باهي كي نجيو نقارنوا سور لو بلان نوتريتيف، باش نلقاو هكا 100 غرام هذاك عدس نلقاو فيه اكثر فيبر من المقرونه، باش نلقاو فيه اكثر مينيرو من المقرونه، وباش نلقاو فيه اكثر فيتامين دو جروب بي من المقرونه. هذاك علاش انا ياسر. وبيان سور كي نجيو نشوفوا لابور اون غلوسيد يعني لي كربوهيدرات باش نلقاوهم راهو بريسك قد يعني انا هذاك علاش ياسر جو ريكوموند برشا لي ليغومينوز هذوما. دونك ماذا بينا نزيدوهم في ماكلتنا، نزيدوهم فوق مغرفه مع السلاد، راهم حاجه باهيه على الاخر. الوغ نمشيو الانكار الاخر شنو قاعد لنا؟ لي بروتيين. الوغ لي بروتيين يعني اللحم، الدجاج، الحوت، عظم، هكايا باش يكون لابور اون بروتيين نتاعنا. بيان سور نحب هوني نركز على المود دو كويسون، يعني نقصوا شويه من لي فريتور، نحاولوا نطيبوا يعني في الفور، حتى نعملوا دي غرياد. وراهو بيان سور كان اشتهينا معناتها حاجه مقليه، بيان سور ما نحرموش رواحنا، نجموا ناكلوها، ولكن اون دوا diminuer la fréquence de consommation. يعني مش كل يوم، يعني par exemple une à deux fois par semaine c'est raisonnable et acceptable. وبيان سور ما ننساوش ماذا بينا نحطوا ان بابي ابسوربون باش اون ديمينو اكل الزيت هذاك، على خاطر يا جماعه راهو الزيت، دونك الزيت هذاك 1 غرام 1 غرام دو ليبيد égale 9 كيلو كالوري، يعني برشا حراريات باش نلقاوهم زايده. هذاك علاش ماذا بينا اكل بابي ابسوربون باش نقصوا لو ماكسيموم دو كالوري. بيان سور بعد الفطور هذايا ما ننساوش كعبه غلا، باش بيان سور تكون اون سورس دي زونتي اوكسيدون. دونك بيان سور حقا زاده ما ننساوش الماء، دونك اون بون هيدراتاسيون زاده راهي لازمه برشا، ابوبري 2 لتر بار جور. هذايا هو يكون لابور هيدريك بالنسبه للعباد. باهي دونك هذه la première partie concernant comment avoir un équilibre nutritionnel. Donc si vous avez des questions
je suis là, avant d'entamer l'autre partie. Merci, madame. Je voulais vous poser une question, vu que moi, mais j'ai une question. Par rapport à la quantité d'eau qu'on doit boire durant le mois de Ramadan, vu que يعني العادات نتاعنا تتبدل في رمضان et tout, ما نجموش نشربوا par exemple 2 litres tout d'un coup. كيفاش à peu près نجموا on partage la quantité d'eau qu'on doit boire durant ce mois. Et merci. Effectivement, effectivement. في شهر رمضان برشا حاجات تتبدل. D'ailleurs, أنا إن شاء الله غدوة في الباج نتاعي Tunisian Nutrition Advisor, je vais partager une vidéo explicative تحكي فيهم على les questions هذوما الكل, un équilibre alimentaire durant le mois de Ramadan, l'apport hydrique et tout ça. Alors, باش تقولي أنت كيفاش نجمو ناخدو un apport hydrique, notre apport hydrique durant le mois du Ramadan. ساعة قبل كل شيء راهو كيما انتي قلت لي ما نجموش نشربوه فرد بمرة. علاش؟ تو سامبلومون بدنا ما ينجمش ياخذ حاجة اون اون غروند كونتيتي، على خاطر تو سامبلومون باغ اكزومبل اكل عبادك اللي يجيو جوست ربع ساعة نص ساعة قبل ما يذن يعني في السحور يشربوا برشا ماء. راهو هكاك البدن ما ترويش، يعني البدن هكاك ما خذاش لابور هيدريك نتاعو، بالعكس اللي باش تاخذوا منه راهو الفا ليليميني، دونك البدن ماهوش باش يتروي. هذاك علاش اون دوا بروندر نوتر ابور هيدريك بروغريسيفمون. يعني ساعة عنا هكا كويس الماء هذاك، والا كاس البسيسه والا كاس البن، يعني اي حاجه بيان سور هذوما راهو يسميو دي ليكيد، دونك يعني لابور هيدريك مش كان ماء، يعني باش نزيد نفسر لك من بعد. دونك عندنا كال كويس هذاك ديجا جوست بعد ما يذن الاذان، من بعد على طول السهريه باش نحاولوا ندخلوا بشويه بشويه الماء لبدنا. ساعه عندنا معدل دونك او موين 2 فيغ دو باغ اور. ساعة هذه حاجة يلزمنا ناخذوها، يعني يعني دورون السهرية كاملة، يعني من السهرية حتى كشي القرب بريسك السحور عندنا بريسك 2 كيسان ماء في الساعة. هذاك علاش يلزمنا نحطوا دبوس الماء بتاعنا نحطوها قدامنا وضربة ضربتين يعني نتفقدوا روحنا ونشربوا شوية ماء. هذه حاجة هكا الماء بتاعنا ناخذوه. ثاني حاجة فما حاجة تقولك eat your water، دونك نجمو ناكلوه زيد راهو الماء مش كان نشربوه. الوغ فما دي ليغوم اي دي فروي تلقى الكومبوزيسيون نتاعهم دونك اكثر من 90% تلقاهم ماء. باغ اكزومبل الطماطم، الخس، الفرقوس، وبالطبيعه الغله. بون فما الدلاع وحاجات من هكايا هذوما مازالوا ما جاوش، مي راهو عندنا او موا عندنا يعني اون بون جام نتاع فروي اي ليغوم فيهم اكثر من 90%. مي يعني في السهريه ماذا بينا لو كان نحطوا صحين فيه دونك دي تومات، في دي ترونش دي تومات نتاع في ترونش نتاع ليتو، ترونش نتاع كونكومبر، ناخذوهم توت لون السهريه. راهو هذيا حاجه باهيه. حاجه اخرى فما لي تيزان، فما عباد يعملوا دونك دي سموثي. انا هوني هذوما نحبهم علاش؟ على خاطر باش ناخذوا خضره وباش ناخذوا غله وباش نعملوا بيهم ان ميلونج. يعني هذه حاجه باهيه على الاخر، منها يعني اكثر مينيرو، اكثر انتي اوكسيدون، اي اوسي عندنا باش ندخلوا لبدنا انا بوغيدري من غير ما يشعر. دونك باغ اكزومبل تنجم تاخذ يعني شويه سبانخ معاه، مثلا شويه تفاح معاه، تنجم تتبنوا مثلا بشويه مون مع شويه عسل، وفوالا تحطهم مع بعضهم في الميكسور وتنجم تلقى السموثي نتاعك. il est hyper nutritif et aussi une bonne source d'eau. Merci beaucoup. Il y a une question par Youssef Ben Ali. Vas-y, Youssef. عسلامة بالله، أنا عندي سؤال على الماء في وسط الماكلة. أي اسكو حاجة باهية ولا معناها حاجة تضر ولا؟ باهي. الوغ الماء وسط الماكلة هي ساعة شنو معناتها؟ عبد قاعد ياكل، عبد قاعد ياكل ساعة قبل كل شيء. احنا عندنا كيما المونجيلا راهو في الدنة، عندنا المونجيلا في الدنة هذيك كي قريب يوصل وقت الماكلة هذيك المونجيلا باش توقص وباش يبدا البدن يتهيأ
باش يبدا يستقبل الماكله وباش يبدا يستقبل يهيئ روحه لك عمليه الهضم الديجيستيون. باهي شو معناتها جسمي يهيئ روحه لعمليه الهضم؟ يعني باش يبدا يخرج دونك لي سيكريسيون غاستريك لي زونزيم الحاجات هذوما الكل تفرزهم معدتنا تفرزهم صارنا باش بور كيل ديجير الماكله اللي باش نعطيوها. باهي الوغ هذيا وقتها كي احنا نبداو ناكلو يبداو يسون تري كونسونطري هذوما لي سيكريسيون في معدتنا. دونك احنا اذا كان باش نشربوا ماء ووقت الماكله هذوما باش يوليو ديلوي، يعني باش تصير لهم ديليوسيون وباش ينجم يعني ينقص المفعول بتاعهم، وهوني يعني باش تنجم تصير الموفيز ديجيستيون، يعني سوء هضم والماكله ما تتهضمش بالبدا وزاده نشبعوا بل ما البدن يحس بالجوع. يعني الماء يخلينا نحسوا اكل الجوع، اكل واحد يكون ياكل يشرب شرب الماء يقول سي اشبعت، يعني لا يزيد يعملوا دونك الريبونس هي لا، معناتها ماذا بينا ما نشربوش ماء وقت الماكله على خاطر اول حاجه كيما قلت لك باش تصير انه ديليوسيون دي سيكريسيون غاستريك اللي هما تري امبورطون للعمليه الهضم. وثاني حاجه دونك تصير ديستونسيون عباره ولا انت باش تنفخها بالهواء اللي هي المعده، يعني الانبوله هي المعده انت باش تعدي لها الماء باش تصير ديلاتاسيون اي كوم سا سي اون فوس ديلاتاسيون. هذيك راهي هذيك راهي باش تعطي سينيال نتاع اون فوس سونساسيون دو ساسيتي، يعني احساس نتاع جوع غلط. فوالا بعد مده صغيره باش تعاود تحس روحك بجوع باش ندخلوا في السيكل نتاع الغرينيوتاج والتنويش وباش يصير توتا ديزيكليبر. دونك ما ريبونس هي لا، ماذا بينا ما نشربوش الماء وقت الماكله. D'accord. Merci. Il y a une question en Inde. Et juste son micro ne marche pas, donc je vais poser la question. قالت كيفاش تنجم تعوض les fruits alors que هي ما تاكلهمش، donc باش تنجم تعوضهم؟ باهي شوف هما راهو لي فروي، هما شنو لي فروي؟ هما لي فروي شنو فيهم لي مينيرو يعني المعادن، فيهم دي فيتامين كالكو فيتامين كيما لو فيتامين سي لو فيتامين او. زاده نلقاو فيهم لي زونتي اوكسيدون، خاصه مضادات الاكسده لي زونتي اوكسيدون هذوما من بعد باش نحكي عليهم بالكدا بالكدا كي باش نحكيو على لو رونفورسمون دو نوتر سيستيم immunitaire. وين نجمو نلقاو حاجات كيما هكا؟ نجمو نلقاو في الخضره. يعني اذا كان باهي انت ما تاكلش الغله ما تعجبكش ولا حاجه، احنا شنو حاجتنا باللي مينيرو لي زونتي اوكسيدون لي فيتامين، دونك تو سامبلومون نلقاهم في الخضره. يعني باغ اكزومبل لو فيتامين سي اللي في البورتقال مثلا انت ما تاكلش بورتقال تلقاه في الفريز، تلقاه في الكرنب، تلقاه سامحني في البروكلو. يعني فوالا فما دي سبستيتيو نجمو نعوضو بهم، ما فما حتى مشكله. D'accord, merci. Je pense que c'est bon, les questions بكل كملوا سألوا. اللي يحب يسأل vas-y يسأل, sinon vous pouvez passer à la deuxième partie. Alors tout est clair, ça va. ايه دي حتى الخضرة ما تاكلهاش. Je sais pas. باهي باهي ايه ما ناكلوش خضره ما ناكلوش غله بون، هو راهو معناتها سي ان شوا، ولكن راهو كيما كنت نقول يعني الخضره والغله هما باز، هما لون دي سيت باز دو نوتر بيراميد اليمونتير، يعني حاجه مهمه. هذاك علاش انا قبيله كي قلت نجربوا نعملوا نخلطوا خضره وغله، يعني هوني باش نخبيو هكا مش باش نحبش كلمه غدره، مش باش نغدروه بدنا، ولكن بالعكس باش نحاولوا نخبيو عليه هكا عباره بدنا هو طفل صغير، واحنا باش نحاولوا نخبيو مثلا اكل الخضره هذيك نخبيوها في حاجه اخرى، ولا الغله هذيك نخبيوها في حاجه اخرى ونعطيوها لبدنا. دونك اسي انك مثلا تعمل دي جو، تحاول تبدل لهم مطعم مثلا المونت المطعم نتاعو قوي برشا، دونك انت اذا كان مثلا باش تعمل جو تحط فيه خضره وغله وتحط برشا مونت، هوني المطعم باش يتبدل باش يغلب المطعم هذاك، وتولي تاخذ ديسكريتمون لي فروي
et les légumes. Voilà, c'est bon. Donc, normalement, merci. D'accord. Donc, Tawa, j'entame la deuxième partie. Donc, j'entame la deuxième partie. Comment peut-on renforcer notre système immunitaire? Alors, كما تعرفوا توا période confinement coronavirus وناس شوية هكا داخلة بعضها، يعني باش نلقاو رواحنا من غير ما نشعروا باش ندخلوا في ان ايتا دونكسيتي، باش نلقاو رواحنا متقلقين. الوغ كل يوم نشوفوا الاخبار، يا ربي فما شي في حومتنا وين احنا نسكنوا فما شي ديكا فما شي حاجة، باش نلقاو رواحنا كل يوم هكا متقلقين شوية، وهذا باش يدخلنا في ان ايتا دون انكسيتي. والانكسيتي لو ستريس هذايا راهو ما عندكمش فكرة، يتسمى ستريس سي ان فاكتور يدخل في بلوزيور مالادي، يعني من المالادي البساط لي مالادي لي بلو غراف لطف عليكم كيما الكونسير. هذاك علاش ستريس راهو عنده دخل كبير انه باش ينقص لنا في جهاز المناعه نتاعنا، عنده ان ايفي امينو سوبريسور، يعني ينقص من فاعليه جهاز المناعه نتاعنا. هذاك علاش احنا يلزمنا نحضروا رواحنا ونجهزوا بدنا ونقويوه باش ينجم يقاوم حاجات اللي كيما هكايا. على اول ما بدات هذه حكايه كوفيد 19 انا عملت فيديو ديجا تنجموا تلقاوه في الباج نتاعي اسمه اكtualité. دونك كوفيد 19 اكtualité thérapeutique et nutritionnelle. وقت هذوما بدات الكورونا فيروس فما ايتود هبطت، ايتود صارت في اندونيسيا، دونك سي اون ايتود سيانتيفيك قالت اللي راهو لقاو اللي فما certains composants des plantes médicinales عندهم un effet potentiel inhibiteur للانزيم responsable نتاع كوفيد 19. alors je traduis الفراز هذيا، معناتها راهو فما مكونات طبيعيه في النباتات نجم تنقص من الفاعليه نتاع لو كورونا فيروس هذايا. alors يجي نشوفوا نلقاو هذوما المكونات هما ce sont des antioxydants مضادات للاكسده. par exemple لو كيرسيتي نلقاوه في tout simplement قشور البرتقال. تعرفوا توا وقت البرتقال، دونك فرصه يا جماعه ما تلوحوش هكا القشور هذيك، شيحوها ارحيوها وحطوها في حكه، واشاك فوا تعملوا كريب تعملوا بانكيك تعملوا جاتو زيدوها للميلونج نتاعكم. فما زيدا لو او جي سي l'épigalo-catéchingalates, c'est un puissant l'un des plus puissants antioxydants. نلقاوه tout simplement في التاي الاخضر. هذاك علاش في السهريه نتاعنا ماذا بينا لو كان نعملوا كويس تاي باهي برشا. فما زيدا لو جانجيرول هذا سي ان انتي اوكسيدون نلقاوه في الجنجان، يعني جنجامبر بيسك هو المطعم نتاعو حار واحنا في تونس نحبوا على الحار والحاجات الحاره، دونك هاكا نجموا مثلا في مكرونه في حاجه في كسكسي في روز نجموا اون بو غابي شويه هكا الجنجامبر هذاك فوق الصحن نتاعنا، وهكا نكونوا خذينا انا بور من الجنجيرول. فما زيدا لا ليسين، وين نحب نحل اون بيتيت بارونتيز، لا ليسين هذايا سي ان انتي اوكسيدون نلقاوه في الثوم. وكما تعرفوا صارت بوليميك كبيره على الثوم ويبري من الكورونا ودرا شنو، والسوم نتاعو وصل ل 40 و50 دينار والعباد تشري ومش فاهمه. يا جماعه راهو الثوم هو ما يقضيش على الكورونا، ولكن جست يقوي ويحسن من لي رياكسيون immunitaire في بدننا تو سامبلومون. الوغ لي زونتي اوكسيدون زاده تو سامبلومون باش نسهل عليكم من غير الاسامي هذه الصعيبه نلقاوها في تو سكي كولوري، يعني يقول لك eat your colors then you will eat your antioxidants. يعني انت كي تلقى حاجه ملونه، يعني بدقان اورانجي كاروت اورانجي فريز احمر يعني لي زيبينار خضر شو اسمه فما الكرومبك اللي يبدا موف البصل الابيض الفلفل الاخضر، يعني شفت الالوان هذوما قد ما يبدا في صحنك كو سوا كوم سالاد كو سوا كوم سالاد دو فروي ولا سالاد دي ليغوم، قد ما يبدا فما لي كولور هذوما قد ما راك عارف انك انت قاعد تدخل لبدنك دي زونتي اوكسيدون. حاجه اخرى زاده مهمه ياسر يا جماعه، لي زيبيس زاده راهم فيهم دي كولور وهما زاده يمثلوا اون بون سورس دي زونتي اوكسيدون. باغ اكزومبل الوغ الكركم البابريكا الفلفل الاحمر الفلفل الاكحل هذوما صحاتنا باهيين وزاده ينجموا يقويوا من جهاز المناعه بتاعنا.
بخلاف لي زونتي-اوكسيدون يا جماعة ثم دي فيتامين باغ اكزومبل A D E ولكن فما دراسات صاروا ريسامون الوغ فما دراسة في هما فما دو زيتود صاروا في أمريكا الوغ الأولى تحكي على الفيتامين دي والثانية تحكي على الفيتامين سي لقاو هذوما لي دو فيتامين ديجا لي فيتامين سي قاعديو يعطيوه اون انترافينو يعني يزرقوه في العرق للعباد اللي يبداو اون كوما وعندهم لو كورونا فيروس الوغ جو في كومونسي بار لو فيتامين دي لو فيتامين دي هو كما قلت اول حاجه سي ان فيتامين ثاني حاجه سي ان انتي اوكسيدون عنده الغول نتاع مضاد للاكسده وين نجمو نلقاوه تو سامبلومون نلقاوه في الزبده نلقاوه في الابيض في الاصفر نتاع العظم نلقاوه في السردينه نلقاوه في التون وزيد رانا نجمو نلقاوه في كيلكو فروماج ابا دور الشيدار وحاجات كيما هكايا ولكن احنا ما نمشيوش لبعيد عندنا في التون في السردينه في الكبده وزيد في الاصفر نتاع العظم الوغ نمشي توا دوزيام فيتامين سي لو فيتامين سي لو فيتامين سي كما قلت عنده ان رول اولا فيتامينيك هو سي ان فيتامين ثاني حاجه دونك هو سي ان انتي اوكسيدون وثالث حاجه عنده اون بروبريتي انتي فيرال يعني مضاد للفيروسات هذاك علاش كما قلت استعملوه في امريكا وقاعدين يزرقوه للعباد اللي هم كوما ولقاو اللي عنده فاعليه يحسن من البرونوستيك نتاع العباد هذوما اللي اون كوما وين نلقاوه الفيتامين سي سهل برشا معروف الناس الكل تعرف عنا نلقاوه في القوارص يعني القارص البودقان المدلينة الزنباع ولكن زيدا يا جماعة توا نلقاوه في الفريز بيسك توا وقته نلقاوه زيدا في البروكلو ونلقاوه في الكيوي وزيدا يا جماعة نلقاوه في الفلفل اي نعم نلقاوه في الفلفل الوغ الفلفل راهو قد ساعة معلومة مهمة ياسر الفيتامين سي في الفلفل اكثر من البرتقال واللي في المدالينه ولكن على شرط يا جماعه الفلفل قد ما يبدا لونه فاتح قد ما لي بلو ريش اون فيتامين سي معناتها الكلام هذايا سيتادير الفلفل الاصفر يبدا لونه اصفر اللي بلو ريش اون فيتامين سي كو الفلفل الاحمر واللي هو اللي بلو ريش اون فيتامين سي كو الفلفل الاخضر حاجه اخرى الفيتامين سي سي فيتامين الي تيرموسونسيبل يعني تتاثر بالسخانه هذاك علاش ماذا بينا هو الفلفل ناكلوه يعني نقصوه في السلاطه نتاعنا الوغ نمشيو توا لحاجه اخرى مهمه ياسر تخص جهاز المناعه يا جماعه راهو جهاز المناعه نتاعنا ابري 85% نتاعنا موجود في التوب ديجيستيف نتاعنا اي نعم موجود في مسارنا الوغ في مسارنا عندنا دي بكتيري هما عباره على دي سولدا باش يدافعوا ويحاميوا على اي حاجه تدخل للدنا وناكلوها لي بكتيريا هذوما الوغ يتسميو لو ميكروبيوت انتستينال ولازمنا نقويوهم لازمنا كما قلت نقويوهم الوغ كيفاش اول حاجه لازمنا نبعدوا على لوتو ميديكاسيون شنو معناتها الكلام هذا لوتو ميديكاسيون هو انك تمشي تاخذ انتيبيوتيك نعرفوا احنا يعني البكتيريات يقتلوهم لي زونتيبيوتيك الوغ احنا نعرفوا عندنا عاده خايبه شويه اللي هي لوتوميديكاسيون يعني انك تاخذ الدواء وحدك من غير استشاره فارماسيان والا من غير ما طبيبك اعطاهولك مالوروزمون فما دي زونتيبيوتيك يكونوا ا لارج سبيكتر يعني يقتلوا اون غروند غام نتاع دي بكتيري اي كومبري لي بكتيري بينيفيك اللي في مسارنا هذيك علاش لازمنا نردوا بالنا ونبعدوا على لوتوميديكاسيون الوغ لا دوزيام شوز سو سون لي فيبر الوغ لي فيبر نلقاوهم معروفين الوغ في الخضره في الغله في الحبوب الكامله دونك لي بات كومبليت وزيد نعاود نرجع ناكد لي ليغومينوز الدبابج الفول الحمص العدس اللوبيا الجلبانه هذوما زيد راهم نلقاو فيهم لي فيبر حاجه اخرى زيده نجمو نقويو لي بكتيريا هذوما باللي فيرمون لاكتيك الخمائر اللبنيه اللي نلقاوها في الياغورت اللي نلقاوها في البن واللي نلقاوها في الراي الوغ لا ديرنيير شوز يا جماعه هي حاجه ممكن تظهر عاديه ولكن عندها قيمه كبيره على بدننا وعلى لو سيستيم immunitaire نتاعنا اللي هو النوم اي نعم النوم يا سيدك اذا كان انت ما ترقدش سوايعك في النوم وخاصه ما ترقدش في الليل يعني ما يكونش نومك منظم هذا راهو ينجم ياثر على برشا حاجات في البدن النوم منهم جهاز المناعه هذاك علاش يلزمنا نرقدوا
من 6 ل 7 سوايع، اولا يكونوا في الليل مش في النهار. نعرف توا اللي ريتم ولا انفيرسي من بالكونفينمون، زيد توا بدخول رمضان ولينا نسهروا ونسقطوا وكل شيء، ولكن يا جماعه نحاولوا امان ان اون دوا كونسيرفي نوتر ريتم دو سومي، على خاطر باهي صحتنا وباهي الجهاز نتاع المناعه نتاعنا. حاجه اخرى يلزمنا نرقدوا يعني من غير حتى اكسبوزيسيون للوميير، يعني ماذا بينا ما يبداش تليفون بحذنا، والا يعني نحلوا تليفون والا نحلوا التابلت والا الاورديناتور والا فيوز والا اي حاجه ماذا بينا نكونوا في الظلام. علاش؟ على خاطر فما اون هرمون تطلع في البدن تتسمى لا ميلاتونين. الوغ الهرمون هذيا هي الشيف دوركستر اللي باش ينظم بقية المناقل وبقية الفونكسيون اللي في البدن الكل. دونك تصوروا يا جماعة، وهي راهي ما تخرج في البدن إلا ما البدن يعني يحس بأنه فما حاجة ظلام، يكون اون اوبسكوريتي، ما يكونش فما لوميير. إذا كان باش تكون فما لوميير السكريسيون هذه باش تتعطل، باش يصير ان ديكالاج دو فاز. الوغ الديكالاج هذاك راهو باش يأثر وباش يعمل ان ديكالاج في برشا حاجات في بدنا، وفوالا منه انه ينجم زاده ينقص لنا شويه من الفاعليه نتاع جهاز المناعه نتاعنا. دونك فوالا، جيسبر كو كل شيء كان واضح، و bien sûr je suis prête à vos questions. Vas-y pour ceux qui veulent poser des questions. Merci pour vos conseils. Merci de l'heure. Vas-y, Youssef. عسلامة، أنا عندي دو كيستيون. الكيستيون الأول على الاندومي، اسكو على بالرسمي معناها الاندومي اندومي اي اسكو بالرسمي معناها تضر ولا تضرني أنا؟ آه، وشني آخر والسؤال قط بعد اندومي شنو قلت لي؟ صوتك هرب. قلت لك أنا ادكتد للاندومي. هاي باهي، شنو آخر شنو أي واسكو بالرسمي الواحد كان ياكل بشوية، كان ياكل معناها بشوية يشبع في باهي اوكي. الوغ نبداو بالاندومي. باهي شوف، انا نحبك انت تجاوبني. اذا كان تاخذ انت الاندومي هذيك، شوف لي تيك تاش، تحل تقرا، شوف تعمل طلع على لي كومبوزون لي كومبوزيسيون تاعها، لي زانغريديون، لي كالوري، اعمل لي طلع عليها باش تلقاها مالوغوزمون تلقى فيها دي زاديتيف الاضافات هذيكم لي زاديتيف اليمونتير. الفحات اللي فيها راهم ماهوش يعني 100%، يعني ماهمش فغي يعني ايبيس، فهمتني؟ تلقاهم مخلطين. وزيدا الاندومي على حسب ما نتذكر عندها اندكس جليسيميك الفي شويه، مؤشر جليسيمي طالع يعني تسمن. يبدا مؤشر جليسيمي طالع يعني الماكله اللي ناكلوها تطلع لنا فيس على جليسيمي في الدم، باش تطلع فيس على جليسيمي باش تصير sécrétion de l'insuline. L'insuline est responsable على bien sûr l'entrée de glucose dans nos cellules, mais aussi de stocker l'excès, de stocker les glucides sous forme des lipides في الدم. دونك يا يوسف راهو مالوغوزمون الاندومي ماهيش حاجه هيلثي برشا. هذاك علاش ماذا بيك لو كان يعني انت تنجم تعمل مقرونه وحدك وتزيدها دو فروماج بلون وتزيدها دي فغي زيتيس، تزيدها جنجامبر، تزيدها حاجات انت تحبهم، خير من الاندومي. باهي الوغ دوزيام كيستيون قالت لي اسكو اذا كان ناكلوا بشويه باش نشبعوا ولا لا؟ وي effectivement c'est vrai هذه الحكايه. الوغ يناكلوا بشويه بشويه بدنا يستوعب ويفهم اللي راهو قاعد ياكل. يعني بدنا عباره على حاجه، على طفل صغير انت باش تبدا تسيس فيه وتبدا توكل فيه بشويه بشويه، وهو باش يبدا يستوعب ويفهم اللي راك انت قاعده تفكر فيه. هذاك علاش اكل ماكله بشويه بشويه هذيك هي باش تخلي يصيروا تصير اون سينياليزاسيون، تبدا لنا سينياليزاسيون هرمونال، سينياليزاسيون انزيماتيك، سينياليزاسيون كيما نعرفوا راهو لو سيستيم نيرفو. دونك مخنا يعني الاعصاب والمعده دونك
tout le système digestif نتاعنا ils sont interdépendants, ils sont reliés مع بعضهم. راهو انت كي تاكل بشويه بشويه هذا باش يخليك تحس بune vraie sensation de faim. يعني باش تحس باحساس الصحيح سامحني يا ربي بال vraie sensation de satiété. باش تحس الاحساس الصحيح نتاع الشبع. ايش معناتها الاحساس الصحيح نتاع الشبع؟ يعني وقتها المعده باش تبعث سينيال للسيستم نيرفو وتقول له راني انا شبعت سافا، وتنجم انت وقتها توقف الماكله. ولكن اذا كان نجيو ناخذ عبد ياكل بزربه وفيسع فيسع، ماهيش باش تصير سينياليزاسيون، هذايا سينياليزاسيون باش تصير مخر، على خاطر المعده ماهيش تستوعب تجيها برشا ماكله. السينياليزاسيون ماهيش باش توصل في الوقت الصحيح، ودون سو كالا on va tomber dans le risque de manger plus que بدنا يستحق. دونك فوالا ان شاء الله تكون فهمتني. يعني كما انت قلت لي انا ناكله بشويه بشويه حاجه باهيه على الاخر، خلينا نحسوا بالاحساس الصحيح نتاع الشبع، وزيدا تخلي بدنا يعني في راحه عقله يبعث لي سينياليزاسيون للسيستم نيرفو نتاعنا، وتصير يعني اكل ميساج هذاك اللي يقول لك راك سافا شبعت. Merci. ميرسي بوكو رشا. C'est bon, Youssef, Kamal, tes questions? وي وي وي. D'accord. ما نعرفش كان فما شكون آخر يحب يبوز اون كيستيون. نجم. فما فما عبير داهش تحب تحكي لها على شنو قريت، خاطر هي اللي انتريسي بسو دومين. باهي. الوغ انا عام ناول تخرجت، قريت في ليكول دو سونتي، l'école supérieure des sciences et techniques de la santé تونس في باب سعدون، spécialité nutrition humaine. alors خديت عام ناول ما ليسانس، وبسنة نقرا première année master de recherche en nutrition humaine في نفس l'école نتاعي l'école supérieure des sciences et techniques de la santé تونس في باب سعدون. D'accord. شكون يحب يزيد اون كيستيون؟ درة ممكن ما ريتهاش، رانيا يعاوني راهم. رانيا باهي عسلامة. فوالا رانيا فيزا. باهي أما نحب نعرف علاش كي في رمضان نشبحو فيه ساعة ونحنا مازلنا كيكلينا. باهي. alors كيما كنت نقول انا ان شاء الله غدوه جو في بارتاجي اون فيديو فيها لي زيكسبليكاسيون هيدوما الكل. مي بون على خاطر تو سامبلومون احنا ياسر نعبيو معدتنا باللي ليكيد بلاش ما نشعروا. عندنا كاس الماء ولا كاس البن ولا كاس البسيسه الجيريا، هذه ساعه حاجه ليكيد. تاني حاجه احنا مالوغوزمون في تونس الشوربه ماهيش اون بيتيت بول، باش تكون صحفه كبيره نزيدو نعديوها بالخبز. يعني اولا عندنا ليكيد، يعني حاجه سائله اللي نعرفوا احنا الحاجه الليكيد ياسر يعني تشبعنا، خاطر في ساعه كما كنت نقول قبيلي المعده هي عباره على انبوله باش تنفخ فيها، في ساعه باش تصير الديلاتاسيون تاعها. الديلاتاسيون تاعها هي اللي تخليك تشبع. والماء والا اي حاجه ليكيد في ساعه ما يعملوا كديستونسيون في المعده هذيك ويخليونا في ساعه نشربوا. دونك كما كنت نقول احنا في تونس نشربوا الماء وساعات نعاودوا نشربوا الماء، يعني ما نكتفوش بكيس صغير نشربوا برشا ماء، هذه غلطه. ثاني حاجه ناخذ السوب، ما ناخذوش يعني سوب تكون نورمالمون هي سوب سي اون فاز انترميديير، جوست انت باش تحضر معك تحضرها للبلا برانسيبال. يعني السوب نورمالمون ما يكونش فيها برشا حلويات، وزيدا ما تكونش ليكيد برشا كما انت قلت باش ما نشبعوش. دونك هذوما اكثر غلطات ينجموا يصيروا يعني يعملوهم التوانسه الكل. هذيك علاش في ساعه نشبعوا. Voilà, normalement, elle a répondu à votre question. C'est bon, normalement. Vas-y, Youssef. نسمعوا فيك.
Youssef, vas-y, pose ta question. Euh, je Alors, pense c'est qu'il a un souci de connexion. d'accord. Oui. Vas-y. تمام. Oui. بالله عندي سؤال قاعد يطرح برشا معناها Mhm. الماء والكوفيد 19 فهمتني؟ الماء. معناها اسكو بالرسمي معناها كي واحد ما يشربش برشا ماء معناها فما ريسك انه يمرض بالكوفيد 19 خاطر الحلقة بتاعه باش يبدا شايح. هو راهو ما انا ما قريتش ما ريتش حتى ايتود سيونتيفيك قالت اللي راهو يعني المونك دو يكون ان فاكتور دو ريسك داترابي لو كورونا فيروس. يعني هذايا ما فما حتى ايتود سيونتيفيك صارت تحكي كي من هكا. دونك لا، ما عندوش الماء، نقص نتاع الماء ما عندوش علاقة انه يعني يخليك تمرض بالكورونا فيروس. الكورونا فيروس هو فيروس il attrape les poumons, donc c'est une maladie respiratoire باش تعمل une vascularite يعني inflammation des vaisseaux اللي في البدن منهم كما نحن نعرفوا الروارينا والقلب غلي مع بعضهم، donc باش تعمل une vascularite في السيستم كارديو respiratoire. فوالا يعني هذا هو c'est une maladie inflammatoire. يعني تصير كل سواء ما تعرفوا يعني بالنفس والا انك تمس حاجات. فوالا يعني هذا هو ما فما حتى كيت سيونتيفيك لقات اللي فما باغ اكزومبل جاني سؤال قالوا لي اسكو لو ريجيم ايطاليان لو ريجيم اليمونتير ايطاليان اسكو فافوريز يعني le coronavirus. بيان سور يعني ليه ما فما حتى ايتود سيونتيفيك صارت وتقول الكلام هذايا، ولكن اللي نجم نفسروا علاش انه ايطاليا عندهم هذايا التو هذايا الكبير على خاطر كما سمعنا اخر مره لو بي سي جي هكا تلقيح هذاك اللي ناخذوه احنا واحنا صغار ابارامون هما في ايطاليا فما كاع ما تعرفوا هما ايطاليا سي اون بوبولاسيون يعني كبيره في العمر فيي. دونك ظهر لي لا بلوبار ما عملوش رابيل ولا ابارامون ما خذيوش الفاكسان هذايا. هذاك علاش الفاكسان هذايا راهو هو يحمينا وتبدا عندنا اون سيغتان ايمونيتي تقوينا شويه كونتر لو كورونا فيروس. فوالا. Merci. Je connais Kharandou une question. ميرسي بوكو. Je pense que c'est bon. ما عادش حد عنده une question. Alors, on va vous remercier et pour ce temps que vous avez accordé et consacré pour ces pertinents conseils. On a réellement apprécié vos recommandations. Je sais pas, vous avez terminé, Yani, c'est bon? On a... Allô? Oui. Alors, vous avez terminé, si on a bien compris. Donc si vous avez des questions là, je suis là. D'accord, normalement c'est bon. Je pense que c'est bon, tout est clair. Merci beaucoup. Je vous dis au revoir et faites attention à votre santé. Et, à très bientôt. À propos, si vous voulez partager avec nous votre page, si j'ai bien compris, vous avez une page Facebook. On va l'abonner et on va suivre vos conseils, tous les Sparkers et les autres groupes de Spark. Et voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup Dora, merci au club Spark, merci pour votre invitation. Voilà, donc pour plus de conseils nutritionnels, vous pouvez voir ma page Facebook Tunisian Nutrition Advisor, aussi ma page Instagram Tunisian Nutrition Advisor. Je vais partager, Inch'Allah, donc, durant le mois de Ramadan des conseils nutritionnels et aussi des publications explicatives.
Voilà, merci. Merci beaucoup. Si vous voulez envoyer la page et le lien à Youssef ou à moi, c'est kiff kiff. D'accord. Merci beaucoup. Je vous Ouais, c'est bon, remercie. c'est dit.